Ey, biz kilit ha. خدتوش درس؟ ما شفتوش اللي اتجوزوا جرى لهم ايه؟ هلا وانا كل مره هفهم بلاش تعال زيها تعال زيها. اخبروا اللي تحايا يلا هاي يا بيبي. انت غاوي ان انا اضربك ولا ايه؟ ما كفتكش علقه النايت كلاب ولا ايه؟ بس المساله ايه؟ انا ما ضربتكش، انت جاي بتكلمني وانا بكلمك، بكلم الست هانم، وانت داخل من ورايا ما شفتهاش، انت كنت واقف كده اهو. اه حصل. وداخل كده اهو، انا بتكلم ببص كده وراك انت اهو. مش هو اللي بيكلمني؟ اسقف ليه انا؟ يا قوي على كل قوي. We might.